عندنا 15 دوري ابطال، عندنا 15 دوري ابطال. الله، واخيرا راح نرجع نسمع هاي النغمة مثل كل موسم. ريال مدريد اليوم يفتتح مشواره بدوري الابطال، هذا الموسم ولا القبلة ولا البعده. ريال مدريد يحلم ياخذ دوري الابطال، والنغمه المشهورة مالتهم عندنا 15 دوري ابطال. هسه ما علينا، مباراة اليوم راح تبين كل شيء، الكتاب مبين من عنوانه. توقعاتكم اليوم مباراة اليوم، توقعاتكم اليوم مباراة اليوم، حلوة هاي. أكثر توقع يجيب النتيجة صح راح أثبت تعليقه، وبنفس الوقت راح أنشره وأنشر حسابه story لمدة يومين. تمام، خنشوفكم شلونكم بالتوقعات، مبدعين. بما انه انا استقليت التوقعات، عندنا 15 دوري ابطال يابا. هاي النغمة راح نسمعها هواي بهذا الموسم.